طب يلا سلام، مستنيك. انت مستني حد عماره ولا ايه؟ ده واحد صاحبي كده جايبه يشتري معايا تليفون هديه لحد، بس عشان هو بيعرف يفاصل. وانا يعني ما بعرفش افاصل يا عم؟ عادي يا عم، روح انت وانا هستناك هنا. فيها فارس ده، هم 10 دقايق مش هتاخر، عبال ما تشرب حاجه. يا عم عادي والله ما فارقه، هو هيفاصل احسن مني. القمص ابتدى. بقول لك ايه، خلاص خليك انت، انا هتصرف. يلا بينا، هاخدك انت معايا. انا مش عايز اكبرك، تعالى تعالى اوريك انا هجيبه لك بكام. هو ده التليفون اللي انا عايزه، هو ب 2200 بس انا عايزه ب 2000 بس. اتقل، طب سيبهولي. اتفضل. التليفون ده اخره معانا 2000 جنيه بس. والله يا فندم احنا ما عندناش في صرف التليفونات. وانا يعني عشان مش لابس طرحه؟ ما لو كانت امي اللي فصلت معاك كنت هتديهولها ب 1000 بس. قشطه قشطه. لا لا عادي عادي. دي اسعار حطها الشركه يا فندم. تمام يا عم اللي تشوفه، وانت فاهم في كل حاجه. مش قصدك. لا لا هي اتقالت. هو ايه اللي مش قصدك؟ هي اتقالت يا عم اللي تشوفه يا عم. فيش حاجه تانية عجبك افاصل لك فيها؟ مش قلت لك مش هتعرف تفاصل؟ كنت خليتني جبت صاحبي من بدري. عجبك انت كده يعني؟ وانا مالي. انت عايز تجيب صاحبك وانت مش عايز تفاصل معايا؟ يا عم عادي يا عم عادي، انا الدنيا كلها بتتأمر عليا يا عم عادي.